الو. الو. ايوه. ازيك يا اسامة؟ الحمد لله تمام. ساره معاك. اهلا يا ساره، ازيك؟ الحمد لله تمام. سارة. انا بكلمك النهارده يا اسامه عشان انا حزينه على مصر. ومين فينا مش حزينه يا ساره؟ انا حزينه على اللي بيحصل في مصر. بعد كل ازمه بتحصل بنقول هنقف على رجلينا تاني. لا لا لا، رجلينا ايه؟ رجلينا اتكسحت خلاص. مش قادر افهم. انا اصحابي كلهم مسيحيين يا اسامه. بعد كل ازمه بتحصل بنتصل ببعض وبنقوي علاقتنا ببعض اكتر. واحب احرق دم المخربين، اقول لهم عمر علاقه المسيحيين والمسلمين ما هتتاثر بالكلام اللي انتوا بتعملوه ده، عمرنا ما هنسيب بعض. يا ستي انا عارف انها ما هتتاثر، وعارف ان احنا عمرنا ما هنسيب بعض. انا اللي صعبان عليا دم المصريين ايا كان مسيحي او مسلم. ده دم، ده دم على الاسفلت، دم دم. ومين جاب لنا القصاص يا اسامه؟ مين جاب لنا حقنا؟ شباب ثوره 25 يناير عملوا اللي عليهم. ما اعرف هنعمل ايه تاني اكتر من كده. هنعمل ايه في احداث بورسعيد؟ هنعمل ايه في الاتحاديه؟ هنعمل ايه في الحقوق كلها اللي انهدرت دي؟ واحد بعت لي مسج دلوقتي اهو قدامي بيقول لي طيب حضرتك ما اتكلمتش ليه على شباب الاخوان اللي ماتوا في الاتحاديه؟ مين قال ان هم اخوان؟ مين يؤكد لنا ان هم اخوان؟ كل دي حاجات عابره موجوده عشان يثيروا الفتن في مصر. احنا هنتنينا كده نوصل زي اللي بيحصل في سوريا دلوقتي؟ هنفضل ساكتين؟ مش هنقدر، مش هقدر اشوف بلدي اكتر من كده، فيها كده اكتر من كده. انا شاب عندي 23 سنه وصحابي كتير حواليا، عايزين نوصل صوتنا لمين؟ للرئيس بتاعنا؟ للوزراء؟ لمين؟ ربنا يتولانا، ربنا يتولانا يا اسامه. بس انا احب اطمن الناس كلها، مصر مصونه، مصر مسكونه في القران، وان شاء الله هتبقى بخير، وان شاء الله دم المصريين مش هيروح حضر، وهناخد حقنا في الدنيا، ونقول يا رب يا رب يا رب يا سارة. سارة أنا بشكرك جدا، ويا رب صوتك يكون وصل.